السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أيها الأحباب الكرام، كما تعلمون جميعا بأن بلادنا تعاني في هذه الظروف من أجواء الجفاف وقلة المطر. تعالوا بنا في هذه الساعة المباركة في هذا الوقت المنعم، ونحن الآن في جوف الليل وفي ليلة الجمعة، وبعد هذا الذكر وبعد هذه المواعظ، تعالوا بنا نرفع أكف الضراعة إلى الباري عز وجل أن يكرم بلادنا بأمطار الخير وأمطار الرحمة. تعالوا بنا ندعو بدعاء الاستسقاء. فربنا عز وجل يقول في كتابه العزيز: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. هو سبحانه وتعالى الذي ينزل أمطار الخير. تعالوا بنا نستغفره ونتوب إليه، وهو الذي أمرنا بالاستغفار ووعدنا بأمطار الرحمة. فقال جل جلاله: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. وقال جل جلاله: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. تعالوا بنا نرفع أكف الضراعة إلى الله السميع العليم البصير القوي، ليرزقنا وإياكم أمطار الرحمة وأمطار البركة. فاللهم يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا الله يا الله، تكون حيا لا تموت، تنام العيون وتنكدر النجوم، وأنت حي قيوم، لا تأخذك سنة ولا نوم. فاللهم يا رب العالمين، يا قادرا على كل شيء، نسألك اللهم أن ترحمنا وترحم بلاد المسلمين. اللهم إن بالبلاد وبالعباد من الشدة والضيق والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. نسألك اللهم أن ترفع عنا الجهد والجوع. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع، اللهم اكشف عنا البلاء والهم والغم، لا يكشفه غيرك سبحانك. نستغفرك ونتوب إليك ونستسقيك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. إنا نستغفرك ونتوب إليك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا سقيا نافعة تزيد بها في شكرنا، وارزقنا رزق إيمان، إن عطاءك لم يكن محظورا. اللهم اسقنا سقيا رحمة لا سقيا عذاب، لا بلاء ولا ضرر. اللهم يا رب العالمين، أنبت لنا الزرع. اللهم أدر لنا الضرع. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، واسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اسق عبادك وبلادك وأحيي بهائمك وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنزل في أرضنا ربيعها. اللهم أنزل في أرضنا ربيعها. اللهم ارزقنا من بركات السماء. اللهم أنبت لنا من بركات الأرض، وأنت خير الرازقين يا كريم يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلعا على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر. اللهم إنا نسألك فيضة من فيضان فضلك، ونسألك اللهم قبضة من نور سلطانك، ونسألك اللهم أنسا وفرجا من بحر كرمك. أنت بيدك الأمر كله،
ومقاليد كل شيء بيدك. اللهم عجل لنا بالفرج يا واسع الكرم يا كثير الجود. يا رب إننا عبادك الضعفاء ببابك واقفون، ولجودك الواسع المعروف منتظرون. يا رب إن بالبلاد والعباد من الأدواء والشدة ما لا نشكو إلا إليك. اللهم يا رب العالمين ارحم الشيوخ الركع والبهائم الرتع والأطفال الرضع. يا رب ارحم الشيوخ الركع والبهائم الرتع والأطفال الرضع. يا مولى المستضعفين ويا غياث المستغيثين، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. يا أرحم الراحمين أنزل علينا غيثا صيبا ومطرا طيبا، أنزل علينا غيثا صيبا ومطرا طيبا. اللهم وما أعطيته لنا اجعله لنا قوة على طاعتك وبلاغا إلى حين. يا واسع العطاء يا كريم الدعاء، اللهم ارفع عنا الجفاف وارفع عنا الغلاء وارفع عنا القحط وعن بلاد المسلمين أجمعين. اللهم يا رب العالمين نسألك اللهم أن تسقنا سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم لك أسلمنا، اللهم بك آمنا، وعليك توكلنا، وإليك أنبنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، أسلمنا وجوهنا إليك، فوضنا أمورنا إليك، ألجأنا ظهورنا إليك رغبة ورهبة إليك. لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. آمنا بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك اللهم يا رب العالمين من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك يا رب العالمين من كل شر خزائنه بيدك. اللهم لك الشكر على كل شيء ولك الحمد على كل حال. اللهم يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين، نسألك اللهم من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ذا الحبل الشديد يا ذا الأمر الرشيد، نسألك اللهم الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود، مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود. يا رحيم يا ودود أنت تفعل ما تريد. اللهم أعطنا إيمانا ويقينا، اللهم أعطنا إيمانا ويقينا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك اللهم أن ترحمنا أجمعين، ارحمنا أجمعين بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا من ينزل الغيث وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته، وهو الولي الحميد، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته، وهو الولي الحميد. اللهم ارفع عنا البلاء، وارفع عنا الجوع، وارفع عنا الهم والغم لا يكشفه غيرك. يا رب إننا نستغفرك ونتوب إليك ونستسقيك يا أرحم الراحمين، نستسقيك يا رب العالمين، نستغفرك يا ربنا إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا يا رب العالمين سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم أنبت لنا بها الزرع، وأدر لنا الضرع، واسقنا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض، يا أرحم الراحمين، يا واسع الرحمة، يا كريما بعباده. نسألك اللهم أن تعجل لنا بالفرج. اللهم ارحم الشيوخ الركع، والبهائم الرتع، والأطفال الرضع، يا مولى المستضعفين، يا مولى المستضعفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، أنزل علينا غيثا صيبا، أنزل علينا مطرا طيبا. اللهم يا واسع العطاء، يا كريما يا سامع الدعاء، ارفع عنا الجفاف، ارفع عنا الجهد، ارفع عنا وعن بلاد المسلمين أجمعين. اللهم يا رحمن يا رحيم، نسألك اللهم أن تعجل لنا بالفرج. اللهم عجل لنا بالفرج. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رجاء السائلين، ويا مجيب دعوة المضطرين يا رب العالمين. اللهم بحق قولك، بسم الله الرحمن الرحيم، لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم اسق عبادك وبهيمتك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت. اللهم اسق عبادك وبهيمتك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم آمين، اللهم آمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.